اليوم راح نقترح عليكم سلطة صحية ومليحه للعيد الكبير، وجبت لكم معها واحد la vinaigrette خاثره تجيكم كيما تاع المطاعم، والحاجة المليحه سهلة وخفيفة وتنحيها على القلب. الوصفة والتدبيره تاع اليوم خبوها في عينيكم، تبعوا معايا الطريقة. الحاجة الاولى فورت البطاطا تاعي مع الماشطو اللي كنت قطعتها رقيق. بعد ما فورتها وطابت لي درتها في ال récipient، ضفت عليها شوية تاع الزيتون كان عندي مع الزيتون الخضر، ونزيد عليها شوية تاع ال cornichon. عندي la tomate cerise، اللي عندكم طوماطيش نتوما ديروها. نضيف ال maïs وعلبة تاع الطون، ونزيد شوية تاع المعدنوس اللي راح يعطيكم انتعاش فيها. نرابي حبه تاع زروديه ونروح la vinaigrette تاعنا. نضيف ربع مغارف تاع الخل مع شوية تاع الملح، ونخلطوا مليح المكونات تاعنا باش يذوب لنا هذاك الملح. نجيبوا مغرفه تاع la moutarde من فلوريال وزوج سنات تاع الثوم وعصره تاع القارص. انا هاد la vinaigrette نزيد لها شوية تاع ال cornichon مع المعدنوس وشوية من الزعتره. وانا هنا راح نضيف زيت الكولزا فلوريال، مليحة للسلطات والصلصات، وكيما تقدروا طيبوا بها في ال four. والحاجة المليحه غنية ب les vitamines E وغنيه بلوميغا 3 و 6. الزيت هذه ننصحكم بها وما راكمش.